قاع الناس عارفين باللي ماشي كلشي تيهوى يقرا قصص تاع الرعب والغموض والتفكير والغيبيات، وكاين ناس العزيز عليهم هاد العالم المشوق اللي كله غموض وتشويق ورعب، وتلقاوهم ديما تيقلبوا في المواقع اللي عندها علاقة بعالم الآخر باش يرضيو فضول التفكير في الأمر الغامض، حتى داروها هواية وكبروا الموضوع شوية وقرروا يدخلوا لهاد العالم ويجربوه عن قرب بحال اللي درت أنا. كنت ديما تنقول بلي الرعب والبحث في كتاب السحر والتعمق في الموضوع غير تسلية أو ممكن يكون غير ترفيه للنفس لا أكتر. أنا تنقول هاد الكلام لأني دخلت من هاد التجربة بدون قصد، والله ما كنت نيتي يوقع هادشي كامل اللي كان هادي إني حياتي، واللي تيخاف ومفيتش لي يقرا شي حاجة على الرعب فبلا ما يقرا قصتي. أنا اسمي عبد الرحيم وعندي 24 سنة، كنت عايش حياتي عادية والحمد لله، وخا كانت شي مشاكل لكن ديما ما تنخليهاش تأثر على النفسية ديالي، لأن من غير الرعب ديما تنقرا قصص تاع الناس اللي عندهم مشاكل أكتر وأكبر تنسيك ديالي ما تتبقى لها أي قيمة. المهم قصتي بدات فاش كنت ندير واحد البحث عن كائن الظلام، حيت بصراحة كلشي تيخاف من هاد المخلوقات اللي تتعيش في الظلام، وبقيت نقلب من موقع لموقع ومن صبحة لأخرى ما لقيت شي حاجة اللي هادي تقنع الفضول اللي كان فيا والو. مشيت نشي كتب حتى هما تلقى نفس الكلام والقصص، وخا كانت أحداث واقعية بلسان باحثين وعلماء في هذا العالم، وحتى شهادات أطباء نفسيين لعينوا حالات ناس دازوا من هاد التجارب. صافي عيت من داك الشي وفقت الأمل بلي هادي نلقى شي حاجة اللي هادي ترضي الفضول ديالي. ما علينا، قلت ننزل نتسركل شوية ونبدل الجو، نجم شوية الهواء ومبرا الدار. كان الليل والظلام الزناقي بحال إلا الضو مقطوع. بقيت نتخيل صور تاع الجنون وتحضير الشياطين اللي كنت نشوف في الانترنت تدخل على الناس. بقيت نتمشى وتفكيري سارح معهم، ما نقولش ما كنتش مخلوع، لكن بحكم اني ديما تنشوف هاد الصور كانت الخلعة ناقصة شوية. سمعت الصوت تاع التليفون تيصوني وانا نجاوب الو. الو عبد الرحيم، انا هيثم، لاباس عليك؟ فينك صاحبي من قبل وتنصون عليك بالفيكس. انا لاباس الحمد لله، انا راه خارج من الدار. فين انت دابا؟ هيثم انا قريب من الجاده في تنجلسو ديما اللي حدا الروضه المنسيه. انا حتى انا قريب من تما، 5 دقائق ونكون عندك. المهم تلاقيت مع هيثم وبقينا هضرة تجبد هضرة، وحتى هو عزيز عليه بحال هاد المواضيع حيث هو اصلا صحفي وتيركز على هذا الموضوع اللي تثير جدل بين الناس. وكانت هذه هي الفرصة وعاودت ليه كل شيء بالتفصيل الممل، وطلبت منه يعاونني ويشوف لي شي قصة تكون مرعبة من الذوق نتاعو لكن تكون واقعية وحقيقية. قال لي يا صافي غادي نشوف ليك شي وحدة تكون من النوع اللي يعجبك. وهنا وصلت واحد الوقت في الليل تفارقنا ورجعت للدار وقريت واحد القصة نتاع السحر الأسود اللي ما حركت فيا والو، وكان هادشي ولا عندي عادي. نهار تاني اتصل بيا هيثم وقال لي أنا راني لقيت لك واحد القصة وهي حقيقية من النوع الخاص ومشي فيديو ولا قصة مكتوبة بحال اللي فيه تقرا. هذا واحد الولد نعرفو تيقولوا باللي وقعت ليه شي حاجة غريبة هاد الايامات، مبقاش يخرجوا لا غير سد عليه في الدار، وحتى واحد ما تيشوفو اش بان ليك تمشيو عنده. انا وافقت بلا ما نتردد ودرنا الميعاد والوقت فاش غادي نتلاقاو ونمشيو نشوفوه. كان موعدنا اخر الاسبوع، هو النهار اللي تيكون كلشي جالس، الاحد. المهم مشيت لحد السكة تاعتهم ولقيتو تيستناني فيها وهز واحد الورقة في يدي. تسلمنا لاباس بخير وهو تيشوف ديك الورقة. سولتو نتاعش؟ قال لي هذا هو العنوان تاع السيد اللي غادي نمشيو عنده. وبدات عليه اعراض الخوف والتوتر وهو يفاجئني. قال لي يا خويا عبد الرحيم بلا ما نمشيو عنده. انا تفاجأت علاش، وهو كان متحمس ملي اقترحت عليه الفكرة نتاع هذا الشخص اللي غادي نمشيو عنده. وانا نشد من عنده الورقة باش نقرا عنوان مناش مخلوع، وفعلا كان عنوان مرعب. واحد المنطقة سميتها ساحل برارك الموت. هاد المنطقة اللي كانت معروفة من القديم عبارة عن برارك
عشوائية وقديمة، كان في نواحي المدينة واللي ما تيلقاش فين يسكن تيدير فيها بالركب تيستقر تما. هي كانت بعيدة شوية علينا، ولكن في الأواخر الناس كانوا تيسمعوا ديما صداع جاي من جهتها، ماشي صداع عادي، كان بحال غوت تاع ناس يتألموا مشي حاجة تتأذيهم. في الأول كانوا كيقولوا واش شي مضاربة عادية بحال تنشوفوا بين الشباب داكشي تاع التشارميل، لأن تلك الأصوات ما كانش تتوقف، ديما تسمعوها الناس، وحتى ولا كلشي تيهدر غير عليها، وما قد حتى واحد يقرب من ديك البلاصة أو يعرف اش وقع تما، حيت تتخلع غير من الشوفة. وزاد كمل عليها تلك الأصوات. المهم جمعوا شي وحدين وخبروا الشرطة، وفعلا سمعوا البوليس بالغوات، وجاو وحدين ومشاو يشوفوا اش وقع تما يحلوا المشكل. لكن عاد ما زاد الغوات تما، ولا الناس يسمعوا حتى الغوات تاع الشرطة، وكبر الموضوع ومشاو خبروا الاخرين في الكوميسارية باش يجيبوا الدعم ويمنعوا اي واحد يدخل لديك البلاصة حتى يعرفوا اش واقع تما. لكن الناس كانوا عارفين باللي دوك البوليس اللي جاو في الاول كلهم ماتوا، من غير واحد اللي خرج من ديك البرارك تيغوت بهستيريا وباغي يجري، والتالف ما عرف فين يمشي ولا فين يجي. قالوا شي وحدين هجم عليه شي كائن من اللي قربوا منو، لقاو عينيه بجوج محيدين من بلايصهم بواحد الطريقة مفزعة، بحال الا حيدهم شي واحد بيدو، ووجهو كامل عامر دم وتيغوت. عيطوا للإسعاف، جاو هزوه فيها، وفي الطريق بدا تيقول شي كلام ما مفهومش ويغوت جنون جنون كلاولي عينيا. واحد شويه خدا واحد الحديده كانت في الإسعاف وما عرفوش كيفاش حتى ذبح فيها العنق نتاعو وقتل راسو. باللي سمعوا الناس هاد الامر ما بقى حتى واحد قد يقرب المنطقه او يزعم يدخل ليها، ولا تسمعوا تما غير الغوات. ومن بعد تجمعوا الناس واتفقوا باللي هادي يشعلوا العافيه في ديك المنطقه باش اللي فيها يخرج ويتوضح ليهم الامر شويه. وبالفعل شعلوا العافيه في المكان، ولكن ما خرج من تما حتى واحد، وما بقاوش يسمعوا صوت الغوات اللي كان تما، وما عارفين باللي حتى واحد ما خرج من تما من غير البوليسي اللي كانوا محيدين لي عينيه وانتحر قبل ما يعرفوا شنو وقع عليه. ملي طفات العافيه وتحبس الصوت زعموا شي وحدين وطلعوا على المكان من بعيد، وتفاجئوا بان والو، لا جثث ولا حتى حاجه، المكان خاوي ومهجور ما في حتى واحد. وجاو في حالهم خايفين لا يوقع عليهم بحال ما جرى الناس اللي كانوا تما وما عارفينش اش وقع عليهم. من ديك الوقت سمات المنطقه باسم ساحل برارك الموت، وكل شي تحول من حداها، بقات معزوله، حيت اللي تيدخل ليها ما تيخرج حي ولا حتى ميت، ما تيبقاش يشوفوه، وكل شي الكبير والصغير ولا عارف انه ممنوع الدخول لهاد المنطقه. وحنا هذا هو اول واحد تسمعوا به ساكن في هاد البلاصه، هو اللي عندنا العنوان تاعو، وكنا باغيين نمشيو نشوفوه. اول ما قلت العنوان كنت باغي نقول لهيثم بلاش ما نمشيو عنده، هادشي فيه الموت، ونقلبوا على شي حاجه تانية. انا باقي بغيت نعيش، لكن الفضول ما خلانيش اثر على تفكيري. بديت نقول مع راسي انا دابا راه بديت وخاصني نكمل، وهذا هو علاش كنت نقلب من الاول. سولت هيثم واش هادي تمشي معايا هيثم ولا نمشي بوحدي؟ قال لي هيثم نمشي معاك، ميمكنش نخليك بوحدك. صافي تاكدنا بلي حنا خصنا نمشيو لهذا المكان وشدينا الطريق، وخا كانت الطريق طويله شويه لكن ما حسيناش بها حيت كنا متحمسين، وبنفس الوقت كنا مخلوعين. كل واحد فاش يفكر وتتخيل المنطقه كيفاش هادي تكون. وصلنا تما وباقي النهار كانت تبان منطقه خاويه، ولكن كاين شي برارك قدام تيبان منهم الرعب وشي عظام تاع الحيوانات في الارض. حسينا بالخلعه، وانا عمري ما حسيت بهذا الاحساس نتاع الرعب، حيت انا كنت تنقل القصص المرعبه، وانا دابا تنعيشها واقعيه حتى هاد البرارك اللي ماتوا فيه مجموعه تاع الناس. كان جو فيه ضبابه بحال الا هادي تصب الشتا. تخلعت وهيثم بقيت تنسمع منه والو، حتى هو بحالي مصدوم. حكمت في راسي وبديت نسمع شي اصوات غريبه، وتنحس بحال الا تابعنا شي واحد، وتلتفت بالخلعه وتنبغي نهرب لكن متلقى حتى واحد. المهم كملنا الطريق وانا وهيثم
حتى وصلنا بالضبط للبركة نتاع الراجل اللي بغينا. كانت تتخلع عين مشوفة بحال العشة، لا باب مقاد ولا شرجم، وتنبعت لنا واحد الرائحة خيبة ما عرفتهاش، وكان المكان كله غريب وتيخلع. قلت أعوذ بالله وانا ندق الباب. مرة الأولى ما كاين والو، وانا تنقول مع راسي يا رب ما يكون حتى واحد هنا باش نرجعو لدارنا. نعاود ندق مرة الثانية وانا نسمع صوت تاع خطوات وتفتح الباب. بانت لينا واحد المرأة ماشي كبيرة بزاف في العمر، لكن الوجه نتاعها كان شارف وفيها كثير من التجاعيد وتيخلع، وبقات هي تشوف فينا وانا النغاس هيثم اللي كان حتى هو مخلوع اكثر مني باش يهدر معها ويقول شي حاجة. هو اللي تعرف عليهم اكثر مني ويهدر معها. هيثم: السلام عليكم الحاجة، لاباس عليك؟ واش كاين السي الحاج ابو حمزة؟ هي بقات هي تشوف فينا ما قالت حتى كلمة، وهو عاود هيثم قال ليها صافي الحاجة هاي نمشيو. وهي ترجع شويه للورو وحلت الباب مزيان وشيرت لينا بايديها باش ندخلو، ودخلنا بقينا مخلوعين. المهم دخلنا المكان أسوأ اللي في الخارج. كانت البركة كاملة مخزة ومعفونة ومظلمة وريحة العفن والخز في كل بلاصة. كانت البركة بحال شي مقبرة، وفعلا الناس ما غلطوش فاش سموها هاد البلاصة بالبرارك الموت. وانا بديت تنقرا في آية الكرسي وسورة تاع القرآن طاحت لي على بالي. في ديك الوقيته واحد شويه وانا نسمع صوت هيثم حدايا قال لي السلام عليكم يا اهل الدار. خلعني داك الصوت، كان مخلوع حتى هو. الله بغيت نقول ليه هضر بشويه وانا نسمع واحد الصوت من داخل قال لينا وعليكم السلام، وزاد خلعني هاد الصوت. الصوت غارق وتتعاود مع جدران البركه اللي خاويه. درت ورايا باش نسول المرا واش هذا هو الحاج ابو حمزه، ما لقيتهاش حدانا، ما عرفت فين مشات. وحتى الباب مني دخلنا ما كاينش بلاصتو والو، يا ربينا غير حيوط والجدران. تقفزت من بلاصتي وانا نغوت في هيثم فين باب؟ منين دخلنا وفين هي المرا اللي حلات علينا الباب؟ هيثم تبدل فيه اللون ولا بحالي لحيتي ليه لسانو، ومبقاش تيقلع حتى كلمه، وفشل ما بقاش قد يبقى يوقف على رجلي. وهداك اللي ما عرفناش شكون اللي كاين لداخل كان كيسمع فينا، وهو عاود يقول تفضلوا دخلوا عندي وانا نفهمكم اش كاين، تفضلوا. انا وهيثم بقينا غير تنشوفوا بعضياتنا، ما عرفناش اش نديرو، وتيبانوا لينا شي شراجم وعندنا ناس الفكره هي نهربوا منهم. وخا كاينو كيبانوا صغار ما يقدروش يخرجونا، لكن غنحاولوا. واحد شويه تشجعت وانا نقول والله حتى نكمل، اللي بغى يوقع يوقع. وفعلا دخلنا لعندو. انا كنت متوقع غادي نلقى شي حاجه من غير الانس، لكن لقينا واحد الانسان جالس في كرسي ما هو قين، وكان كبير في السن، وكاينه حداه واحد الكاشه في الارض كامله وسخ وغبره. كان معاق حدا شي اكياس في واحد الحديده بحال السيروم تاع السبيطار، وكان خرج منها تيو وداخل في عنقه. وملي بقيت نشوف ديك الشي بدهشه وخلعه واستغراب، وهو يقول لي هادشي هو اللي يخليني نقدر نحرك غير راسي وعنقي. انا ما بقيتش عارف اش نقول ليه، بغيت نبتسم ما قدرتش دار حتى حركه، لاني فاش شفت وجهه كاين تيخلع، ما كانتش عنده واحد العين، كانت محيده من مكانها، وتيبان العظم تاع الجمجمه نتاعو، والعين الثانيه كانت بيضه تماما، كان بصير ما تيشوفش. مي بقيت نفكر مع راسي اش دار هاد الانسان حتى يطلع بحال هاد اللوحه، واش اللي خلاه يبقى هنا اصلا. بقيت غير سارح ما عرفت اش هادي نقول. في داك الوقت هيثم قطع داك السكون اللي كانوا قال لي هيثم الحاج هذيك المراه اللي حلات علينا الباب في مشات. هو يحضر راسو وقال ببساطه رجعت من البلاصه من جات. هيثم رد ما فهمتش اين بلاصه. هو يبتسم وبقى يشوف الارض، قال رجعت لبلاصتها من تحت رجليك اللي كانت فيه للتراب. انا مع الخلعه وبحالي لا عاود فكرنا في الموت. قلت واحد الايه تاع القران بصوت منخفض، وهو غير سمعها وتعصب، الملامح نتاعو وجهه تبدلات، وقال لي ما تعليش صوتك، ما تقراش القران هنا، اذا سمعوك غادي يخرجوا، ما تخليهمش يسمعوك عن فاك.
انا هنايا تصدمت وما عرفت ما نقول. وبقى كيغوت ومعصب. ما تقراش القرآن هنا، الا سمعوك غادي يخرجوا، ما تخليهمش يسمعوك عافاك. انا تسمرت بلاصتي بالخلعه، تسمرت لواحد الدرجه حسيت الماء بردوا ليا في الركابين.